نغلبك في حد. L'émission نتاعنا ليلة sponsorisée من عند l'ULT، l'Université Libre de Tunis. L'émission نتاعنا اليوم spéciale انستغرام، معنا بنك فيه برشا des followers. باهي، احنا ريناكم sur internet، تعرفوا تبيعوا، تعرفوا تشريونا في فازات. تو لهنا باش نحط لكم une rubrique اللي انتم يلزمكم تبيعوا لنا حاجات، على ذاك باش نتعداو ال rubrique اللي بعدها، à vendre. باهي، à vendre، ال rubrique هذايا باش تجيو لهنا في بلاصتي، انتم ما تعرفوش شنو هو ال produit اللي باش تبيعوه، اما يلزمكم تبيعوه لنا de la meilleure façon. اللي باش يقعدوا على البنك باش يسالوكم سؤالات على ال produit هذايا، وانتم bien sûr يلزمكم تجاوبوهم كيف ما un commercial اللي يلزمو يبيع الحاجه، حتى كان ما تعرفش شنو هي يلزمك تلقى les réponses وتشهينا باش نشريوها. بعد ما تسمع les questions ذوما الكل وبعد ما تتكلم وكل شيء، يلزمك انت تطلع شنو هو ال produit اللي موجود لهنا. واضح؟ OK. باهي، يلا اجي نبداو بك انت رايا. رايا اليوم باش تبيع لنا le produit هذايا. واو، عاونوني. ملا produit. Magnifique. يقتل. يعاونوني. لا عاد انت بيع لنا. ابدا ابدا بيع لهم، ابدا. Voilà، il faut معناتها il faut vendre les qualités، il faut vendre les qualités نتاع ال produit هذايا. معناتها علاش احنا تو تحبنا نشريو ال produit هذايا؟ اعتبرها في story اما من غير فلتر عاد. فهمتك. عندك اكثر وقت en plus. عندي اكثر وقت، اي. يلا. Donc هذا produit باهي برشا. هاي باهي. باهي باهي، هي اللي يعمل 66 كيف. رايا، وقتاش نجموا نستعملوه ال produit هذايا؟ تستعملوا 3 مرات في النهار. اي، مش غلط، اي. بعد الفطور. بعد الفطور. اي. مع الفطور لا. لا، ماذا بيك من بعد. ماذا بيك من بعد. ماذا بيك، اي، خاطر ما تعرف. نعم. اي. شنو؟ والاعمار شكون؟ الاعمار من 6 سنين ل 55 هكاكا. OK، معناتها فوت ال 55، فوت 55 ما عادش. ما عادش يستعملوا، لا لا. فما منه الوان؟ فما فما اكحل، فما احمر، و tout dépend انت وال saison. ومنين نشريوه؟ منين تشري؟ منين نشريوها؟ هاي bonne question، منين نشريوها؟ Question. والله ساعات تلقاه في pharmacie، ساعات تلقاه في في ال pharmacie، voilà voilà. باهي، pharmacie. موجود منه في قطر يعني؟ في قطر موجود يا حبيبي. إيه، اماكن الاستعمال وين بالضبط؟ نعم. أماكن. وين تنجم تستعملوا؟ وين مثلا فما بلاصة احسن utilisation ليه، معناتها وين؟ في التواليت. فما في الميحاض حاجيك. شنو les tailles؟ Les tailles شنو؟ Les tailles، اها، صار بال taille هو. اسمع، شكون اكثر واحد فينا لهنا ينجم يستعملوا معناها؟ مصطفى. مصطفى، والله مش غلط، والله والله ما مش غلط. جبتها ولا ما جبتها؟ الاسوام كيفاه؟ الاسوام tout dépend منين تشري، خاطر تلقاه في نصب، اما رد بالك ما يلزمكش تشري من رد بالك. رد بالك. رد بالك. ردي بالك. انت عندك منو؟ عندي اختي، مالا هكا توا توا هكا توا هكا ما نجمش. باهي، رايا، تو مثلا ال produit هذايا اي. شنو مثلا يصلح في couple؟ في ال communication. في ال communication، bien sûr، voilà، tout à fait. Voilà، يعاون ال communication. يعاون ال communication. ال couple وات. D'habitude وين تستعملوا مثلا في البدن؟ وين مثلا l'application نتاعو وين تكون؟ في ما نعرفش. شعرك؟ ما نعرفش، في الوذنين يوم. في الوذنين، voilà، tout à fait، في الوذنين. يسرح. نجم تسمع بيه حاجه. تسمع، اي، ساعات. هو لا محالة مش غلط، راه هو لا محالة مش غلط. به. حسيته bâtonnet هذايا. حسيته bâtonnet. Bâtonnet تسمع به. سلم. استنى، حسب رايك انت فيش كنت تبيع عنا؟ فيش كنت تبيع عنا حسب رايك؟ والله j'ai aucune idée، الحق نتاع. ما نعرفش، حسب رايك. قلت bâtonnet. bâtonnet. استنى، وبعد على الميكرو، بعد شوية على الميكرو. وتوا juste pour résumer، اخر كلمة تنجم تقولها لنا باش العباد الكل تمشي تشري ال produit هذا، اخر كلمة تنجم تقولها لنا معناتها le mot de la fin، علاش العباد الكل لازم تشري ال produit هذا؟ يحسن ال communication. يحسن ال communication. donc كان عندكم مشاكل، c'est une chose très importante توا. voilà. فيه ال Bifidus regularis. فيه هاي. كان عندك مشاكل نتاع communication، عليك بال produit. كيس هذا طلع لك يا ناري، يا ناري على ريقي الشايح من بكري. donc pour résumer، عندك quand même حاجات ماهمش خايبين، تستعمل 3 مرات في النهار généralement، هاي مع الفطور، بعد الفطور. يقول لك en plus c'est vrai، c'est conseillé de boire بعد. وتلقاه pharmacie، تنجم تلقاه. تلقاه pharmacie، bon. تلقاه gobelet. ورينا كيفاش تستعملوا في الوذن. ما فما اللي هكا اللي يسقسيو بها، يحطوا على الحيط. يسقسيو بها مخك وين. برافو رايا، bien، pas mal. يوسف باش يبيع لنا. d'accord. والله قياسك. يا اجا نوريو لل public، اجا هكا. C'est un produit، هو produit يبيع فيه برشا هو راه. le produit de l'année. انت تبيع فيه برشا. في الهواية هذا. فهمت، تبيع فيه برشا. باهي، تراه كملن. عسلامة، مرحبا بكم في انستا دي تيب. انا اليوم عندي لكم produit طيارة على الاخر، يصلح لكم في كل مكان وزمان، ولا واليوم باش تشريوه على خاطر انا باش نقنعكم، وكما قنعت برشا عباد في ال buvette باش نقنعكم اليوم. Le produit هذايا. ها ال commercial ولا لوح هاي. Le produit هذايا، جماعة ال marketing في الحوار، كان حاجتكم بيه في اي وقت. Le produit هذايا راهو يصلح على الاخر في الصباح وفي الليل وفي القايله. توا نتعداو لاسئلتكم، تنجموا تكتبوا سؤالكم في commentaire ونجاوبكم. تفضل. باهي، شهيتنا باش نتعرفوا عليه ال produit هذايا، مش باش نشريوه، باش نتعرفوا عليه. باهي، سؤال، شكون عنده سؤال لهنا يا جماعة؟ وقتاش تستعملوا؟ وقتاش تستعملوا؟ جانا سؤال من عند نضال السعدي، وقتاش تستعمل؟ من عند فاطمة محجوب. وفاطمة محجوب. نروح انا. bloquée فاطمة محجوب خاطر الله. ال produit هذا تستعملوا صباح، ليل، قايله، عشيه، partout، قبل sport، امورك واضحه، قبل الفطور، حتى زادة تنجم تستعملوا قبل ما ترقد. اما كيفاش تهزوا معاك؟ يتهز كيفاش؟ ماهوش transportable، ما تنجمش تهزه على خاطره ثقيل كي مصطفى حواس. ثقيل هذا، ثقيل ال produit هذا. مع الاماكن. يقعد في الدار يعني. l'application نتاعو كيفاش تصير l'application نتاعو؟ l'application خويا، تحط هكا في يديك وتعمل هكا وتتلي على وجهك، تندب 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 لين وجهك يتفل. يوسف، تنصحنا معناها ندهنوا بيه كما تدهن بيه انت؟ ننصحك انت ادهن بيه. اي. باهي للشعر؟ باهي للشعر، surtout شعرك انت. وصبع ساقين؟ لا، مش باهي للصوابع الساقين، نجم يعمل لك بوذبيح. ال produit هذاك شكون تحسه اكثر انسان يشبه له لهنا في؟ اكثر انسان يشبه له ال produit هذايا بيك. d'accord، merci. لا، فيها حاجة محلاها مادام. طيارة. عسل. اسوام، اسوام قداش؟ اسوام، الاسوام تتراوح ما بين 15 دينار و280 دينار بالضبط. عليه 15. فما. ça dépend les conditions وين يتباع، مثلا في ال buvette انا وامين هذا نبيعوه 280 مرتاح. باهي، فما ال produit هذا نشوفوه في التلفزة ساعات ولا؟ produit هذا partout في التلفزة، surtout عند مريم دباغ. surtout عند مريم دباغ. J'aime bien l'association. فما شكون لهنا باعوا déjà؟ فما شكون لهنا يبيع فيه ديما؟ والله ال produit هذا ينجم يكون انت بعته خويا النضال، ينجم يكون مصطفى باعه. انا بعته. ماهوش نتاع نساء معناتها، à part مريم دباغ كان عند الرجال. انت بعته sûr. انا بعته sûr. اه oui. قدام امي قالت نتعداو ال produit. شكون عنده سؤال اخر لهنا par rapport ال produit؟ شكون عنده جوال سؤال par rapport ال produit؟ الوان، فما الوان في؟ فما الوان، فما اصفر، احمر، اخضر، ازرق، turquoise. فما transparence. بندقي فما؟ طبعا. هو راهو normalement produit هذاك راهو normalement بلاش يتباع في تونس، فهمتني؟ اما apparemment عن قريب باش يولي بالفلوس. مدعم مدعم. اي، معناتها خاطر انا معناتها نقترح فما ما فما شيء. باهي، وعلاش قلت ما فما شيء؟ على خاطر كي ريت فاطمة داخله قبيلة مش رزين عليها. عليك كي كان فما كاس رزين الكاس. افضحوا يوسف. مو كيس ما حبيتش قاطع تحرك يوسف. وكي لا يطيح يتكسر. boycotter يوسف. 5 كرة. يا زين ما قريت وزين ما جبت. تصفيقه على خاطرك صاحبي سنجور. اسمع يا اخي، انا حط واحد يبيع معايا في ال buvette كيما سحري بحري شنو. باهي باهي والله c'est bien سحري. merci merci merci. خلينا نتعداو ال instagrameuse اللي بعدها. تو فاطمة يلزمك تطيح على يوسف. يجي معايا فاطمة. دقيقة برك خلينا نوريو ال public نتاعنا اش عندنا اليوم. ليه فما produit. papier شنو؟ Je sens un truc. شنو هي ذيك؟ اوه بالريحه يا خشمك، فاطمة oui. بالريحه. خشمك avait raison. يلا. انت قربت باش تعرفها شنو هي ce point miniature minuscule. لا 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 لا، ما تقرب ترى. ما تقدمش. لا لا مانيش مقتنعة. ابيع لنا اختي. هاي يا سيدي، هاي bonjour bonjour، شنو احوالكم؟ j'espère que vous allez bien. عايشك. يلا 15 secondes فسر لنا انت تو شنو تحب. باهي يا سيدي، انا عملت ال live هذايا باش نعمل لكم questions réponses باش تسالوني سؤالاتكم الكل à propos ce produit magnifique اللي انا ياسر جربته وياسر فرحانة اللي انا جربته و vraiment il est efficace. وقتاش جربته؟ efficace pour جربته برشا، استعملته برشا انت. exactement على الاخر. addict يعني. يمشي مع ال blog نتاعك tout ce qui est sport وكل شيء. والله هو ما يمشيش معايا انا ك blog كانستغرام plutôt، اما انا نستعمل في يومياتي العادية معناها كل تنجم يوم. تهديه في Saint-Valentin؟ لا، نهديه في راس العام. تهديه في راس العام. في راس العام. يصلح في راس شكون العام. تهديه في راس العام؟ l'ex نتاعي. فهمت. والله المكان. على راسي زاد على راسي. باهي باهي. باهي فاطمة، ال produit هذايا كيفاش تستعملوا؟ باهي للشنافر. باهي. ويعمل بوتوكس. يعمل بوتوكس. باهي باهي. للشنافر. وما يتاكلش donc. لا، يدهنوا بيه كيما نتاع يوسف. يدهنوا بيه. باهي c'est bien. تنجم. وتنجم تاخذوا زاد en spray. en spray. en spray. en spray bien. تلقاه sûr. في les magasins وتلقاه في ايه موجود في البلايص الكل، كيما حتى في النصب، في les parapharmacies، في البلايص الكل. قداش عطينا اسوام. ولا هو رخيص بختف، هذاك على قلت لك نهدي l'ex نتاعي في راس العام خاطر ما يستحقش اكثر من هكاك. محلاها محلاها محلاها. مسكين l'ex نتاعك. حتى في قلبها معاه مخك. ما بين دينار و10000. شعلنا سؤال صنع اخرين. محلي ولا كيف؟ لا لا، made in China bien sûr. اماكن الاستعمال. بوليستي. اماكن الاستعمال فاطمة، اماكن الاستعمال من فضلك. اماكن الاستعمال في ال salle de bain. ايه لا لا قصدي معناها باهي واصل واصل. خلينا نكمل. ايه. في الكوجينه، في اللافابو. ايه. في بيت النوم، كي تبدا عندك dressing تنجم تحط في وسط ال dressing. كي يبدا ما عنديش dressing وين نجم؟ حط في وسط الخزانة ولا في وسط الفليجه نتاعك اللي في دار فخري. اسمع لي ال dossier انا باش نحكي عليه اليوم. استعملوا. à part امي وبابا، l'ex نتاعي ماني قلت لك déjà، futur l'ex نتاعي زاد باش نخليه يستعملوا d'office. نضال كان يحب نجم نخليه يستعملوا زاد. رايا bien sûr باز استعملته رايا. امين هذاك addict كيفي كيف مصطفى ما نحكيش عليه في الفليجه. donc ال produit هذايا معناتها dédié pour tout le monde. للعباد اللي عندهم addiction. اي. addiction لشنو؟ اللي يحبوا. addiction ليك انت. ليك انت par exemple. انا عندي واحدة بنت حومتي addiction عليك انت يعني. تبكي وتندم ديما. تبع ال produit. OK، شو مدخل ال produit هذاك في ال addiction؟ انت produit خويا. انا produit باهي نشرف. انت راهي عندك addiction على نضال. مالا هكا. لا لا يا سالم. فاطمة en 15 secondes rapidement، علاش يلزمنا نشريو ال produit هذاك؟ علاش يلزمنا؟ يعجبني. ما كملنيش. يعطيها بتلف جملة. يبداو يحكيو على موضوع فاطمة كيفاش. اكشن. اخويا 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 اخويا. فاطمة علاش يلزمنا نشريو ال produit هذايا؟ من الاخر c'est un produit magique. اجا on découvre le produit. Le produit هذايا cendrier. addiction. معمول l'addiction. addiction تاع السواقر. اي l'addiction تاع السواقر، mais bon t'appliques في الوجه هذايا. papier mouchoir. ليه تنجم tu l'appliques في الوجه. تو في من قبل تكلم تو فوق. رايا مش نجم tu l'appliques، تنجم بيه fond de teint. تستعمل تحط فيه القطن تاع ال fond de teint، تحط فيه chewing-gum، papier mouchoir، كيغ، كل شيء. واضح واضح. شفت ازاي؟ فهمت؟ OK. ايه، ايش عملنا في عندها الحكاك عليك، تعديتوا الموضوع. اسمعني، اوزلي كيف عندها الحكاك، قالت عليك انت addiction، عليك انت عديتوا الموضوع هكاك. لا، باش نفسرك علاش، على خاطر يلزمنا نتعداو ال rubrique اللي بعدها اللي هي قوم اشطح. قوم اشطح، ريناكم في البيوع. والله je m'attendais à mieux في البيوع، je m'attendais à mieux. انت سلكت اكثر واحد معناتها في le commercial. انا déjà نتاع الحوار marketing. كلامك حاضر، انت كلامك حاضر. حسيتها ليها شا تاع ترينا في الدار وجاية. في بالي البنات باش يعطيونا مخير. فهمتيني، يصوروا ما تعجبهمش يفسخوا، يصوروا هذاك علاش معناها هذاك علاش هذيك sympathie. يا عم بوزينك محليك رايب عليك. شفناكم في البيوع، خلينا نشوفوكم في شتيح. باش نبداو في قوم اشطح، باش نبداو بك انت سحري بحري يوسف. اجا معنا. يوسف، باش نعطيوك la liste اللي باش تشطح عليها، باش نشوفوا كل شطحة كيفاش تعملها لنا وكيفاش تسربيها لنا. Single Ladies، مافيا مافيا، برا برا بيري بيري، هيذرو جاك، والبانا تكنو. واضح؟ يلا يلا، donne le meilleur de toi يوسف، يلا صاحبي. التواضع في الحياة فعلا مبدأنا، اسأل علينا يا ابني لو مش مصدقنا، جبناها من تحت الصفر بسرعة بدأنا، ولا مرة افترينا على حد. برا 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 بيري بيري بيري، برا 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 بيري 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 بيري، برا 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 بيري بيري بيري، Alex Ferrari fazendo bara biri, bara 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 biri biri biri, bara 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 biri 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 biri, bara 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 biri biri biri, Alex Ferrari fazendo. Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. And don't you come. Baby, pana, they say you like you. برافو سحري، bien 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 bien. اما ما نوعتش برشا. نعرف نغني اكثر من نشط. باهي، ما نوعش برشا. خلينا نشوفوا توا اللي بعده. اجا معايا فاطمة. باهي فاطمه، la liste نتاعك: Turn Me On، شبيل عيونك. شيل عيونك عني. شيل عيونك. شبيل عيونك، Sweet Dreams، Toxic Britney، Candy Shop. الله. باهي، le but c'est de varier les danses، كل واحدة تعطيها la danse نتاعها. C'est bon؟ حاضر؟ عندك، يلا 3 2 1 top. اسمعني. توا ça va être difficile de faire mieux، صعيب ياسر باش تعمل. الحاجة المشكلة الوحيدة انا عندي في الحكاية اللي عملوها لهنا، كانت مكتوبة انستا دي تيب، ولات مكتوبة انت دي تيب، انت دي تيب وانت دي تيب، واليوم كلنا des types. Très très bien. Bravo فاطمه، ورا بالحق agréablement surpris، نتخيل حتى من ال public شيخ معاك بالكدا. كانت danseuse avant. اه d'accord، كنت danseuse avant، ça explique. به. حطينا رقاصه. اسمعني، هاي جيت وحدك، هاي يجي راي، هاي تشويق على رايه. به. رايا اللي باعنا بايلاموس ستين. اوه جاجا. روث. OK، واضح، c'est bon، عندك la dose تاع كل واحدة في مخك، جاوب باهي. يلا 3 2. مش واقفة عليك. Everybody make it hot in this party. Don't stop, move your body. Rock, rock this party. Dance, everybody make it hot in this party. نشوفوا شكون ربح très rapidement كالعادة. اعطيونا 3 secondes تصفيق على رايه. رايه. بص، اعطيونا تو 3 secondes تصفيق على فاطمة. Donc لحد الان فاطمة هي الاولى. اعطيونا 3 secondes تصفيق على يوسف. جماعة ما اسمع، جماعة تليفونات، مازلنا نصوروا. شبيكم جبدتوا التليفونات فرد وقت؟ لحظة نضال، جبدنا تليفوناتنا خاطر الحكاية فيها voyage ل deux personnes لتركيا. Donc اي ما هو طون le marin اللي جينا الجمعة اللي فاتت عمل décor penché. الحد اللي فات. Élu le meilleur produit de l'année. وجنا مبروك عليه هذاك، وجنا مبروك عليه. هذاك علاش حب يشاركنا فرحته معنا احنا باش يربح week-end deux personnes لتركيا. واضح العملية؟ Donc شنو تعملوا الناس الكل؟ تدخلوا ال page Facebook نتاع Ton le Marin، تحطوا j'aime لل page وتحطوا j'aime على ال publication وتعملوا tag في commentaire للانسان اللي تحبوه تمشي معاكم ولا يمشي معاكم. donc اللي يحب يحطني انا في commentaire يحطني معاه نمشي. donc اللي باش يحط commentaire وباش يعملوا من بعد الامور نتاعهم الكل، باش يطلع خويا week-end لتركيا من 19 ل 21. من 19 ل 21 exactement. من 19 ل لا. 21. و en plus بالحق je salue l'équipe على خاطر ال thon بنين ياسر. اللي نشريه. لا ولا بالحق thon بنين ياسر. احنا شاركنا. وانتم زاد اللي تفرجوا فينا، كان تحبوا تربحوا voyage لتركيا pour deux personnes، ساهل ياسر، تدخلوا على ال page Ton le Marin، تحطوا j'aime على ال page وتبارتاجيو ال publication هذيا و vous taguez العبد اللي تحبوا يمشي معاك ال voyage في ال commentaire، وهكاك تنجموا تربحوا un voyage pour deux personnes تركيا من le 19 حتى le 21. باهي، خلينا نكملوا في l'émission تاعنا ونتعداو ال rubrique اللي بعدها بالموصل. باهي، اجا دقيقة برك من قبل ما تبدا، خلينا نوريو ال proverbe العباد اللي يتفرجوا فينا. donc c'est bon، واضح، يلا. يا سمير. ندو، c'est bon، تو فسرت لك، تو اللي تنجم تعمل mime à ta façon كيف ما تحب انت. يلا عندك. Extension. باهي باهي، bien ندو، تشفيق على ندو كمان. وش مركبة كيفك انت، مركبة بكلها شنافر وشعر وحوايج. كي جيت نجم نجاوبك. شو تقول؟ نتم بعد نقول لك، قول شنو المركب؟ شنو هو؟ هو امشي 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 كمل. ها؟ يا هم عليك الود. امشي بالطالون. عليك الودني. هي هكا خرجت الصوت هذايا. عروسه. والله زغرت خير من ندو، هاي ça va. لا برا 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 برا. هكا زاده عروسه. امشي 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 امشي، راهي امشي. شنو هذا؟ امشي هاي برا هاي. ما سمعناش تغريت على برشا. صباح ضربك. مدام. قلت لها ظهرها هاي. خاتم. اي سمي هذايا. OK عاودها عاودها. انا هكا، انا قبل غير. اما impossible انت. OK. جويل، normalement كان تعديها كيف ما عملتها هي، normalement سهل. باش يفهمها. OK، ذكرني فيهم سهل. ها ها ها، OK. hello سحري بحري. hello my friend. وين؟ OK. يلا. هاني. والله ديما ننساهم. شنو اخر؟ هيا. يلا يلا امشي امشي. وين؟ وين؟ ترى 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 زغريته جويل، ترى زغريته. انا كل. اول مرة نجربها، فما شكون يقول لي لا هذيك نتاع بنات مش نتاع امريكان. لا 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 bizarre. نداء القنصليه الامريكية هزوه. اعطيني شنو فهمت؟ عروسه وزغرتوا لها في وذنها. ترا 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 زغريته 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 قص قص قص. زغريته زغريته والله لا نعرف. زغريته كيما ولا باهي زغريته. امشي. نسيتها. امشي. والله نسيتها. لحظة 1 2 3. ترا امشي زغريته. لازم تغطي. مصرية. Voilà voilà. تلمو زغرات في العروسين. نظام. عاودوا مشكيو بعضكم. انت عملت معاك انت تبدا انت الاولى. مشكيو بعضكم مشكيو بعضكم. اجا سحري الاول، اجا سحري الاول. ما تجيش قدامي. امشي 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 الاخرين. انت ما تعرفش تنعت. يلا ما تعرفش تنعت. اي تحب ال proverbe اللي بعده، ال proverbe اللي بعده عزوزه. ركز رايا. ودرا شنو وتحكي برشا. عزوزه ما يهمها قارس. يدي حمارت بالهكا. باهي. وانا قطع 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 يا بنتي قطع. عزوزه ما يهمها قارس. اهلا. عارك شوية. انا فهمتوا؟ اسمع سيدك باهي bien. فضحتينا في التلفزة. كيفي انا؟ يلا. هذا شو سد؟ هي هي راه عندي équipe، راه عندي équipe اللطف. هي عملت لي هكا. ما عملتش برك. امشي. هاو عندك. نعاودها. يلا. بالكدا بالكدا. باهي OK. نسينا احنا. قول لي انت شنو انا نقول لك. امشي شنو؟ لا هو supposé ما يتكلمش. OK. اللعبة كل نفس اللعبة. ايش تعمل يا بنت؟ نعمل اللي عملوه لي. امشي عدي عدي والله عدي عدي هكاكا كيف ما والله. فهمت، عدي كيف ما فهمت، عدي كيف ما فهمت. ونقول لكم انا من بعد شنو صار. باش تفهمها فيك. ها هو عندك الاصفر لهني. ها هو يلا. يزي بلا يلا. اما مثل تونسي يبدا بروبو. يلا. هاي حاشية. استغفر الله العظيم. بيت شعر حسيته مش. هي هذيك الفازة تخلط. قالها نضال تو يفهمها. ترى اعطيني démonstration. ترى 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 شوف شوف من عند سهل. démonstrer. عزوزه. وشدت قارص. استنى. شدت سارق. استنى. شدت قارص. قالت العام سابق. ناتن. عزوزه كمان. اما مش ما يهمش في قارص، انت عملت على اساس قارص، وصلها بالغلط. انا المشكلة فيش انا شنو انت وصلتها بالغلط. انا قريت عزوزه، انا قريت عزوزه. ما نلعبش لعبه ما نعرفوش نلعبوها. هاي المشكلة فيش، المشكلة فيش انا قريت عزوزه وما يهمها في قارص. وهي قرصة معمرين على نضال الصعبي والعربي. وقلت السحري بحري، قلت له عزوزه ما يهمها في قارص، تعديت عزوزه ما يهمها. يا اخي انتم زاد ما تنجموا، انا ما نعرفوش ال proverbe، انت تو ما تعرفيش عزوزه ما يهمها في قارص ولا شنو. citation تاع جون بونجلتير ولا شمني فيها العزوزه. عزوزه ما يهمها في قرص، c'est ça la réponse. نتعداو.